هاي يا حلوين، عاملين ايه؟ النهارده بقى هنشجع بعض كده ونفوق بعض ونقوم بقى كده ونبطل كسل ونرتب كده الأوضة. صحيت الصبح كانت الأوضة بتاعت الولاد عندي كانت متكركبة جدا، كلها لعب زي ما انتوا شايفين. كانت اللعب كلها على الأرض، وكمان كان في لعب على المكتب وعلى السرير وفي كل حتة. رتبت اللعب كلها. عايزة اقولكوا البتاع ده اصلا بتاع غسيل، بس انا حطيت فيه كل اللعب، بيشيل كمية لعب كتير لان انا حاطه الترولي بتاعهم فيه كل اللعب ومش مكفي، فالبتاع ده برضو بيشيل كمية كبيرة قوي. قلت بقى اخلص لمية اللعب، اخش بقى على المكتب وانضفه. طبعا كله بقى بصمات من ايديهم ومكبين حاجات عليه، فمسحته بالجلانس. بحب انضفه كده، وبعد ما خلصت الازاز بحب اقلبه الناحية التانية، وبرضو بنضفه من الناحية التانية عشان يبقى كله نضيف والمكان يبقى مترتب كده ونضيف. بعد ما خلصت بقى المكتب قلت بقى ايه، هرجع كل حاجة تاني مكانها. حطيت بقى الادوات بتاعتهم اللي بيستخدموها، علبة مناديل، على الديكور اللي بحطه عليه، وكمان كنت حاطه المقلمة بتاعت الادوات اللي بيكتبوا بيها. بعد بقى ما خلصت كنست الارض، وكنست كمان السجادة الاول ونفضتها، وبعدين كنست الارض تحتيها. بعد ما خلصت بقى الكنس قلت بقى همسح الارض لان الارض بتاعتهم كانت برضو مش نضيفة. مسحت الارض. عايزه اقولكم المساحة دي بتريحني جدا، احسن من لما تجيبي الموب التانية اللي هي بتبقى فيها المية، برضو بتبقى تقيلة عليكي تفضلي رايحة جاية بيها. فدي احسن حاجة ان هي خفيفة كده وبتلفي بيها الأوضة كلها، ما بتاخدش منك 5 دقايق والله. بعد ما خلصت بقى مسح الأرض كلها سبتها لغاية ما نشفت خالص. وبعد ما نشفت بقى حطيت السجادة بتاعتي وهويت الأوضة كده، عشان بحب كده احط معطر او بخور، بس انا ما حطيتش معطر ولا بخور عشان خاطر الريحة ما تبقاش قوية والولاد مناخيرهم تتحسس. هنا بقى كنت خلاص فرشت السجادة. بعديها قلت بقى هتعملي اكل ايه، وكنت مش عارفة هعمل اكل ايه، فعملت بقى ايه، عملت الصلصة بتاعت المكرونة. عايزة اقولكوا بعمل المكرونة الحمرا دي حلوة جدا. بحط صلصة 3-4 معالق كده حسب الكمية بتاعتكو، وبعدين بحط بقى الفلفل وبحط ملح وبحط بابريكا وبحط شطة وبقلبهم كويس قوي مع بعض. وبحط بقى ايه مية سخنة اقعد اقلب فيهم. لو لقيتي القوام بتاعها كويس تمام، ما لقيتيش القوام بتاعها كويس لا تزودي لها معلقتين كده صلصة تانيين. هنا انا بحب احط عسل بيديها طعم حلو. لو انتوا مش بتحبوا الحاجة تبقى فيها حتة مسكرة كده يبقى بلاش تحطوا عسل. بعد ما خلصت حسيت ان القوام بتاعها مش قوي، فحطيت معلقتين تانيين صلصة. بصوا انا استخدمت معلقة تانية نضيفة، عشان الصلصة لو استخدمتي معلقة انتي مستخدميها في الاكل بتتفاعل مع الصلصة وبتعمل زي عفونة كده على وش الصلصة. فخلي بالكوا بلاش تستخدموا المعلقة اللي انتوا قلبتوا بيها او عملتوا بيها الاكل، لا استخدموا معلقة تكون نضيفة خالص. وبعدين هنا كنت لسه بحط البابريكا والشطة. حطيت بقى كله ورحت مقلبة كله مع بعضه كده. اول ما حسيت ان القوام كده اللي انا عايزاه خلاص بقى بتسيبيها لغاية ما تبقي سخنتي الزيت بتاعك. بقى لقيت ان انا محتاجة شوية فلفل فزودت لها فلفل. سبتها على جنب عقبال بقى ما سخنت النار على الزيت. حطيت شوية زيت مش كتير، حطي شوية زيت صغيرين خالص. لو انتوا بقى من الناس اللي بتحب تحط توم في المكرونة ممكن تحطوا التوم. انا ما بحبش احط توم ولا بصل، بحطها بالصلصة بس، وبعدين بروح حاطة الصلصة اسيبها لغاية ما تتسبك. في الوقت ده كان خلاص كنت سلقة المكرونة واستوت يعني. غسلتها بشوية مية وبعدين سبتها تتصفى. قبل ما انزلها على الصلصة بتاعتي بديها تقليبة كده عشان ما تبقاش لازقين في بعض او معجنة في بعضها كده. بديها تقليبة وبنزل جزء جزء، انزل جزء واقلبه، وبعد كده بنزل بالجزء اللي وراه لغاية ما الكمية اللي عندي كلها تخلص. بعد كده قلت هعمل بقى طحينة جنب الاكل. انا مقولتلكمش انا عامله اكل انا كنت طالبه لحمه مشويه، فقلت بقى هعمل جنبها مكرونه وطحينه وشويه سلطات. عملت بقى الطحينه بتاعتي، مفيش اسهل من كده. بحط طحينه وشويه ميه وكمون وملح وفلفل وخل وليمون واقلبهم كلهم برضو مع بعض كده
لغاية ما يبقى القوام اللي انتي عايزاه. حسيتي ان القوام تقيل شوية عادي خالص ممكن تزوديله شوية ميه، وبعدين بحطها بقى ايه في الاطباق اللي انا هقدم فيها. في الوقت ده كانت اللحمة جت، بس للأسف كانت لسه مش سخنة خالص عشان الجو بدأ يسقع، فجت مش سخنة، فقلت بقى لا انا هقفلها واحطها في الاوفن كده تسخن شوية، وبعدين اقدمها. حطيتها شوية تسخن كده بقى في الفرن، وبعد ما حطيتها تسخن قلت بقى خلاص ده وقت الاكل بقى. اكلنا، وبعد ما خلصنا اكل بقى قعدنا شوية مع بعض وبس. ما كانش فيه حاجات كتير عملتها النهاردة. كنا خلصت الاكل بتاعي وقلت بقى ايه هنضف المطبخ. بعد ما نضفت المطبخ ونضفت البوتاجاز ونضفت المواعين قلت بقى هكنس الارض، لان الارض كان فيها كده ايه شوية رز ابني كان كاببهم وكده. رحت كنست الارض بالمكنسة الكهرباء. وعايزة اقولكوا نصيحة، بلاش تجيبوا اي سجادة تكون تقيلة في المطبخ، هاتوا سجادة تكون خفيفة وتكون سهلة في التنظيف. انا للأسف السجادة بتاعتي شعرها تخين، فبتاخد مني وقت كتير قوي في الكنس ومجهود كتير، فيفضل ان انتوا تجيبوا السجادة تكون خفيفة تشيلوها تنفضوها وتكنسوا تحتيها. وده كان جزء من اليوم بتاعي. يا رب